السلام عليكم ورحمة الله. دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم بخير؟ كلشي مزيان الحمد لله على كل حال. نسأل الله ان يوفقنا وان يجمع بيننا دائما في الخير باذن الله سبحانه وتعالى. اذا مرحبا بكم جميعا في حصة مباشرة جديدة. أسأل الله عز وجل أن يبارك لنا فيها وأن يبارك لنا في الوقت وفي الجهد وفي العمل وفي كل شيء. ونحن مقبلون على سنة جديدة سنة سعيدة مليئة إن شاء الله بالنجاح، بالتفوق، بالقرب من الله سبحانه وتعالى. قضية ديال الزمن كما قلنا مسألة قضية نسبية. عادة الإنسان كيحتفل بشي حاجة دارها، ولكن جرت العادة أن الناس كيحتفلوا أن سنة جديدة دخلت. لما لا؟ سنة سعيدة. أنا ندعو لبعضنا البعض، نتمنى التوفيق لبعضنا البعض، ونسأل الله سبحانه وتعالى بما أن أصلا الحساب يعني الزماني غادي بالسنة الميلادية، نسأله أن يبارك لنا في هذه السنة الجديدة، أن يوفقنا لما يحب ويرضى، أن يرزقنا الإخلاص والصواب في أعمالنا، وأن يرفع عنا هذا البلاء برحمته سبحانه عز وجل حتى نرجع إلى حياتنا الطبيعية. بزاف ديال الناس يعني اللي المستوى ديالهم ضعيف في اللغة الفرنسية، انا كنقول لهم ان شاء الله باذن الله تبعوا معايا هذا المباشر، داكوغ، بقاو تيليشارجيوها، ولا بحال دابا يعني الاخوات اللي امهات ولا اللي كبارات في السن، يعني الانسان يكون كيقدر شغالات في الكوزينه ولا كتقدر شغالاتها في الدار، ولا وهي تلقاني كنصدع عليها راسها ما فيها باس. يعني اون سابيتو كنولفوا واحد النوع من الكلمات، ان سيغتان لونغاج، دي اكسبرسيون، واحد هذا، وكنبقاو دائما امبريني بهذاك الشيء اللي غادي يكون مطلوب منا في الامتحان ان شاء الله تعالى. كنظن بان هذا الشيء اللي كاين. ما عدا هذا ما عنديش ما كاينش شي تعليقات اخرى ولا. اذا نكتفي بهذا القدر ان شاء الله اليوم. اذا اكرر سنه سعيده لكم جميعا اينما كنتم، ماشي بالخلفيه المسيحيه، ولكن بحكم اننا كنحسبوا الزمن بالسنه الميلاديه. دونك غدا راه سي لو 1 جونفي 2021، بغينا ولا كرهنا. الحاله المدنيه فيها تاريخ الازدياد ديالنا يعني بهذا الفرنسي الميلادي، بالتالي يعني هذه جزئيات. حنا ماشي كنحتفلوا كما قالت لي واحد التلميذه من بلادكم، قالت لي حنا استاذه غير كنستغلوا الفرص ديال الفرحه، كنجمعوا العائله على حلوه، وهذا مزيان. غير هو الانسان ماشي يتجمع على حلوه وفرحان ويفرح بالمعصيه، داكوغ، يفرح قدام الشيخات يعني قدام الدوزيام ديالها والسهره وفيها الشيخات والشطح والرديح والاختلاط، وهذا هذه اشياء لا ترضي الله. حنا في ليله جميله عند الله سبحانه وتعالى اللي هي ليله الجمعه، ففي اطار ديك الانسجام اللي كنقول لكم اللي كنحرص عليه في الخطاب ديالي معكم، راه ما يمكنش حنايا اليوم نباتوا مع الشيخات وغدا نقراو سوره الكهف. هو تناقض خصنا نراجعوا فيه نفوسنا واحد شويه. اوكي، دونك يعني نحاولوا ما امكن. كما قلت كاينه بزاف د العادات اللي هي ترسخت في المجتمع ديالنا، نحاولوا نقتلعوها بشويه بشويه، وهاد شويه بشويه نخدموا فيه العقل ديالنا باش ما نكونوش حنايا بحال بونغلوس مخربقين لا غيزون مع لا كوز مع لا كونسيكونس، ونخلطوا القيم ديالنا ديال التوحيد وديال الاسلام مع قيم اخرى ديال واحد الديانه اللي حنا كنعتزوا بها وكنعتزوا بالنبي ديالها، ولكنها محرفه. ما عندنا هذه حقيقه. وبالتالي كما قلت لكم بلا ما نطول، خصها غير شويه ديال اعاده النظر، وان شاء الله ما يكون على الخير. حنا الحمد لله هذا مجتمع مسلم، الاسلام متاصل فيه. غير خصنا كيف ما قلت لكم خصنا واحد الهزيزه. وانا في هذا التفسير اللي كان ديال الحمد لله يعني من خلال المؤلفات، ما كنجيبش شي حاجه من عندي، كنحاول انني نزيد نأصل معكم بعض القيم وبعض المبادئ، وكيف ما دار فولتير وفلاسفه الانوار. لما لا؟ حنا عندنا الدين من اجمل الديانات، خاتمه الديانات. لما لا نرجعوها تكون حيه في الواقع ديالنا، تكون يعني واحد يكون الاسلام ديالنا فيه واحد النوع من الديناميكيه، واحد النوع من الحيويه في الشعور، وما يكون غير الخير باذن الله عز وجل. اذا ننطلقوا ان شاء الله في التتمه ديال الملخص ديالنا. نتمنى انكم كلكم يكون عندكم هذا، وحنا كنا في الصفحه
يلا في الصفحه الثانيه حنا غادي بشويه بشويه علينا، وفي نفس الوقت كنتشربوا المعاني، كنتشربوا المعلومات. داكوغ. وان شاء الله كما قلت لكم المقرر ديالنا غادي نكملوه. وي سي فغي بعض الناس سولوا على التسلسل الزمني، لا كرونولوجي ديال الدروس باش يبداو يحضروا. انا كنقول لهم بان ما كايناش اون كرونولوجي بالنسبه لكم نتوما البكالوريا. كان ممكن دابا حنا عاود نبداو بكونديد، نبداو بلو بير غوريو، ولا نبداو بإلا تيت اون فوا ان فيو كوبل اورو. هنا ما كايناش اون كرونولوجي. بالنسبه لا برودكسيون اكريت لا ميم شوز، مطلوب منكم ان تكست ارغيومونتاتيف. داكوغ. حنا غادي نخدموه ان شاء الله عز وجل، وكنحط لكم دائما روابط ديال اساتذه اخرين باش ما نكونش انا كنكرر، نبقى انا الطاقه ديالي موجهه في تحليل المؤلفات. بالنسبه لي كور دو لونغ ما كايناش واحد لا ليست اكزوستيف ديال لي كور دو لونغ، وما فيهمش اون كرونولوجي. داكوغ. بعد لي كور ديال لونغ انا غادي نشير ليهم ملي غنكمل لو ريزومي، غنبدا نخدم جهويات، غنخدم امتحانات جهويه متعلقه بكونديد، عاد ندوزو للمؤلف الثاني وهكذا. يعني في نهايه كل مؤلف نخدموا امتحانات جهويه وندوزو للمؤلف الاخر. خلال ديك الامتحانات الجهويه غنشوفوا الاسئله يعني اللي كطيح بزاف ديال لونغ. داكوغ. وتما غادي نتناولوها بطريقه او باخرى. وكنعلمكم انا من دابا ان هناك دروس انا ما غادي ندخلش فيها في التفاصيل. لي فيغور دو ستيل واحد الدرس صعيب بالنسبه للناس اللي هما بساط والناس اللي هما ضعاف. مازال الناس اللي هما مجاهدين غنحط لهم روابط الا بغاو. اسكو جو ما في كومبروند لو ديسكور ديراكت اي انديراكت واحد الدرس طويل خاص واحد المستوى في اللغه الفرنسيه. انا ماشي كنهرب من تحمل المسؤوليه معكم ولا لا، انا حيت عارفه راسي انا امل بوالعزيب الان اخاطب المترشحين للبكالوريا احرار من مشارب متعدده من مستويات متعدده. كاين اللي خلى القرايه هذه 30 عام، وكاين اللي اطار وباغي ياخذ باك حر غير باش ان شاء الله يتسجل عاوتاني في الجامعه، ولا وي باغي يتعلم ويزيد في التعلم. ولكن انا النهار الاول حددت معكم انني اشتغل مع الحلقه الاضعف. داكوغ. في هاد المترشحين الاحرار الناس اللي ضعاف في اللغه الفرنسيه. داكوغ. والناس اللي بينهم وبين القرايه واحد المده طويله. داكوغ. اذا هادو هما الناس اللي انا مركزه عليهم. ولكن هذا ما كيمنعش، كنظن بانكم تبعتوا معايا الناس اللي هما متوسطين، الناس اللي هما مزيانين، كنظن بانكم تبعتوا معايا. والله اعلم كنظن بانني يعني المهم فتحت لكم بعض الافاق، certaines horizons, certaines clés pour comprendre Candide en tant que conte philosophique. فوالا. دونك دائما خصنا مزيان نحددوا الامور ديالنا هذا باش تكون كما قلت العلاقه ديالنا مبنيه على الوضوح، على الشفافيه، لا ترانسبارونس. داكوغ. وعلى الصدق كذلك، لان الصدق هو كل شيء. اوكي. يلا على بركه الله. دونك لا ديرنيير فوا اون سيتي اريتي او شابيتر 5 في الفصل الخامس الى عقلتو. داكوغ. كنا شفنا كيفاش ان من لا هولندا le héros ديالنا كانديد مشى للبرتغال لشبونة. D'accord. Il était accompagné, d'accord, par Pangloss et par Jacques l'Anabaptiste. D'accord. Ils ont voyagé dans un bateau et au cours du voyage le bateau a fait naufrage et il a coulé. Donc le bateau قع له حادثة وغرق. D'accord. Il y avait seulement 3 survivants. 3 ديال الناس اللي تنقذوا اللي هما لو ماتلو داك البحار اللي مشى سباحه، كانديد اي بانغلوس كي سيتي اكروشا اون بلونش، كانوا شدوا في شي خشبه عائمه ولحتهم الامواج حتى وصلتهم للشاطئ. وشفنا كيفاش ان لو بون جاك il était mort noyé. D'accord. Dans la tempête. Ok. Donc une fois ils sont arrivés à Lisbonne, ils étaient juste là et la terre a tremblé. Il y a eu un tremblement de terre, un séisme, zilzal, d'accord. Et on a dit que cet événement est un événement qui s'est réellement passé au Portugal, d'accord. Et هنا انا واحد القضيه اللي نسيت ما طرحتهاش لكم المره اللي فاتت، وهو ان فولتير فهاديك الاسئله الفلسفيه الوجوديه ديالو على الخير، على الشر، على الله اللي هو مزيان ومع ذلك يسمح بالشر الى اخره. شفنا كيفاش ان افيك كانديد nous avons vu plusieurs expériences لحد الان، يعني تقريبا جميع التجارب والمغامرات والناس اللي تلاقى معاهم، يعني الامور اللي تلاقى معاهم كانديد يعني كيمثلوا لنا الشر، لو مال، تو سكي نيجاتيف،
tout ce qui est le contraire de la philosophie de Pangloss, qui disait que nous vivons dans le meilleur des mondes. À part une exception, nous avions une seule exception, c'est bien sûr, c'est qui? Oui, c'est ça. C'est Jacques l'Anabaptiste, d'accord, qui a représenté la bonté, mais une bonté éphémère, une bonté qui a vite disparu, hein, d'accord. Et là, on a parlé donc de la question du mal et du bien, et pourquoi donc Dieu qui est parfait, Dieu qui est bon, pourquoi est-ce qu'il a créé le mal, et pourquoi est-ce qu'il laisse, d'accord, les gens qui sont mauvais, qui sont médiocres, qui sont des hypocrites, vivre plus longtemps que ceux qui sont bons. D'accord? Ceci d'un côté. D'un autre côté, le mal, il est représenté ici par Voltaire dans les catastrophes naturelles. اللي هي الكوارث الطبيعيه من بين الامور اللي كان كيعيد فيها النظر فولتير في التفكير ديالو هذا يعني الله اللي هو طيب الله اللي هو مزيان الله اللي هو رحيم علاش خلق الكوارث الطبيعيه علاش كاينه الكوارث الطبيعيه اللي كيموتوا فيها الناس بالمئات وبالالاف علاش Donc, il l'a posé d'une manière indirecte lors du naufrage du bateau, يعني أثناء الغرق ديال الباخرة، ثم juste après غادي يطرحها لينا على شكل الزلزال, le tremblement de terre qui a secoué la ville de Lisbonne et qui a laissé derrière lui des milliers de morts et donc la ville en ruine. مدينة يعني كلها أنقاض والآلاف ديال القتلى. دونك هذه من بين الأسئلة اللي كان كيطرحها كذلك فولتير واللي طرحها لينا هنايا بطريقة غير مباشرة واحد اللي حتى هي داخلة في الشر. لأن كونديد في هذا في لو نوفراج دو باتو il a perdu son bienfaiteur يعني فقد واحد الإنسان اللي عزيز عليه واللي كان كيمثل الخير وداك الشيء. Et à Lisbonne, ils vont voir des milliers de morts, d'accord? Et ceci, donc, ce sont des questions qui préoccupaient l'esprit de Voltaire. من بين الأسئلة اللي كانت كتشغل الفكر والعقل ديال فولتير. OK? Alors, donc, alors, oui, on a vu également Voltaire qui se moque des philosophes. D'accord? Il se moque des philosophes, on a vu dans la guerre, hein, lorsqu'il a dit que Candide qui tremblait comme un philosophe, n'est-ce pas? Oui, et comment il a fui au lieu d'affronter la guerre et la réalité. Et puis, on l'a vu sur le navire avant qu'il coule. Nous avons vu comment lorsque une vague a projeté Jacques, le bon Jacques, dans l'eau, d'accord? Candide a voulu sauter après lui pour le sauver. Mais بونغلوس لا روتوني شد ليه يدو قال له لا قال له بان هذا الشيء هذا كان واقع بتدبير الهي باش جاك يموت فيه وهضرنا وهنا كنا هضرنا على التوكل والتواكل. Donc là encore nous avons une critique plus ou moins dure hein, de la part de Voltaire envers ces philosophes optimistes. Et on passe au chapitre 6. Donc nous sommes dans la deuxième page, le chapitre 6, ok? Voilà, c'est très bien. Alors, nous sommes où? Nous sommes à Lisbonne, toujours à Lisbonne. Alors, qui sont les personnages que nous avons? Oui, j'ai oublié donc de rappeler le matelot, n'est-ce pas? Le matelot, le marin qui représente le mal. Nous l'avons quitté la dernière fois, vous vous rappelez? Un homme sans valeur, un homme sans principe, un homme vraiment un débauché, munharif. D'accord? Je ne sais pas comment le qualifier encore, qui ne pense qu'à assouvir ses plaisirs. كيقلب فقط على أنه يروي العطش ديالو المتع الدنيوية, le plaisir charnel, المتع الجسدية. Donc il a volé l'argent, donc il y a eu une relation sexuelle là sur les ruines entre les morts et les mourants, et il a bien dit, elle a fait savoir à Pangloss que c'est pas la peine de me conseiller, de me critiquer, de me dire quoi que ce soit, parce que moi je ne suis pas l'homme que vous cherchez. C'est peut-être un athée, d'accord, puisqu'il lui dit j'ai marché sur le crucifix, ok? Voilà. Et nous avons terminé la dernière fois avec Candide qui a été touché par des éclats de pierre et qui est tombé inconscient. C'est très bien. Donc, nous avons Candide et
et Pangloss. Le matelot, on ne sait pas ce qui lui est arrivé, donc il se sent séparé. Ça fait donc, nous avons maintenant Candide et Pangloss. Pangloss qui meurt pendu. Donc, Pangloss li غادي يموت مشنوق. Pendu, c'est le verbe pendre. يعني غادي يموت شنقا. Alors, lisons les aventures. Donc, je suis là. Les sages de Lisbonne ont décidé un auto-da-fé et l'Inquisition condamne des gens sous des prétextes religieux pour éviter un nouveau tremblement de terre. D'accord? Alors que s'est-il passé? Après ce tremblement de terre qui était vraiment un désastre, une catastrophe vraiment épouvantable qui a laissé, comme on l'a dit, la ville en ruine et des milliers de morts, les sages de Lisbonne, les sages, c'est-à-dire, ce sont les intellectuels, ce sont les hommes de l'église, les sages ou al-hukama. Un sage ou al-hakim. La sagesse, c'est al-hikma. Ok? Donc les sages du pays, c'est-à-dire, bien sûr ici, ce sont les philosophes, ce sont les intellectuels, ce sont les hommes de l'église, bien sûr. Les sages de Lisbonne ont décidé un auto-da-fé. D'accord? Nous avons ici un auto-da-fé. Et un auto-da-fé, c'est quoi? Un auto-da-fé, c'est une cérémonie religieuse. L'auto-da-fé, c'est une cérémonie religieuse. بحال واحد الحفل ديني. D'accord? Alors, je vais expliquer par la suite parce que je vais revenir là encore sur le texte pour le lire. Alors, ils ont décidé un auto-da-fé. Et l'Inquisition condamne des gens. L'Inquisition, هي محاكم التفتيش، هي محكمة التفتيش. عندنا لانكيزيسيون هي محاكم التفتيش. محاكم التفتيش كنظن سمعتوا عليها عارفينها، كانت يعني تأسست في أوروبا في القرون الوسطى في 1300 شي حاجة. داكوغ. وكان الهدف منها في الأول هو أنها يعني كتحارب كاع البدع اللي كاينه في الديانه المسيحيه، في الكاثوليسيزم. اي حاجه اللي هي ضد النص المقدس، ضد المسيحيه، داكوغ، كانت كتعاقب اصحابها من السحره، من المشعوذين، من العلماء كما قلنا كوبرنيك، غاليلي، اللي اكتشفوا بان الارض ماشي هي مركز الكون، وهذا كانوا كيحرقوهم، كانوا كيقتلوا العلماء، كانوا اي حاجه اللي كتجي ضد النص المقدس اللي حنا عارفين حنا كمسلمين بانهم محرف، بان رجال الدين هما اللي حرفوه. دونك كانت لانكيزيسيون يعني كتجي ضد لي ريزي هو اي حاجه اللي هي ضد الكنيسه، ضد لو كاثوليسيزم. توت بوزيسيون كونتر لو كاثوليسيزم. انا كنشرح لكم وراه ماشي ضروري تعقلوا على هادشي كله، ولكن لانكيزيسيون خصكم تعقلوا عليها في حاله ما اذا طاح لكم هذا النص هذا. اوكي؟ دونك عندنا لانكيزيسيون وعندنا اللي كيابليكا لانكيزيسيون هو لانكيزيتور. ولانكيزيسيون جمعت ما بين جوج ديال السلطه الدينيه والسلطه القضائيه. داكور؟ اي لا اون اوتوريتي. لانكيزيسيون كانت عندها deux autorités, جوج ديال السلطات. deux autorités. une autorité religieuse et une autre judiciaire. Pardon, صبورة كتمشي وتجي. دونك كانوا هما الدين، هما الحكم، وهما القاضي، وهما اللي كينفذ الحكم، هما كلشي. داكوغ. وحيت هي من بعد هاد لانكيزيسيون كان وقع فيها تطرف كذلك، ولات كتحارب كاع اليهود والمسلمين في اسبانيا وفي البرتغال وفي بعض الاخر. داكوغ. وكانت كتفرض عليهم سو لا تورتور، تحت التعذيب. هذا غير معلومات انهم يرجعوا على الدين ديالهم، وكانوا بزاف ديال الناس اللي كانوا كيرجعوا على المسيحيه او على اليهوديه او على الاسلام بسبب التعذيب العنيف اللي كان كيتمارس عليهم. والانكيزيسيون راه هي اللي طردت من بعد يعني المسلمين، منهم الموريسكيين اكسيتيرا. دونك بزاف ديال المعلومات كما قلت لكم اللي بغى فيكم يعني
يزيد يعني يوسع المعلومات ديالو والافكار. يعني هذا المؤلف هذا كيخليك تمشي تبحث في اشياء كثيره. مالوغوزمون ما عنديش الوقت انا باش ندخل في تفاصيل كثيره، ولكن كما كنقول احتراما للعقول ديالكم والانسانيه ديالكم ما يمكن لياش ما نشرحش. اوكي. دونك كانت عندها السلطه كما قلنا الدينيه والقضائيه. داكوغ. دونك اشنو عندنا؟ هاد لوطو دافي كما قلت قبيله سيت اون سيريموني ريليجيوز، هو حفل ديني، ولكن هو حفل ديني بحال اللي كنقدموا فيه قرابين. داكوغ. اما كنحرقوا فيه واحد الانسان، اما هو كما قلنا ساحر او لا قال شي حاجه جاب واحد البدعه ضد الكنيسه او لا. دونك كانوا كيحرقوهم، كيعذبوهم، كيقتلوهم. كيقتلوا اي واحد اللي هو ضد هذا في واحد بحال حفل ديني. داكوغ. Voilà, je passe. Donc, les sages de Lisbonne, je reprends, ont décidé un auto-da-fé et l'Inquisition condamne des gens sous des prétextes religieux. Donc, Schnodaro, les sages du pays, هنا عاوتاني عندنا فولتير qui critique la religion et qui critique ces religieux. لأن هاد les sages du pays شنو قالوا مع راسهم؟ قالوا بأن قدموا واحد التفسير غير عقلاني لهاد الكارثه اللي وقعت اللي هي الزلزال. قالوا هاد الزلزال هذا هو غضب الهي، باش نرفعوا هاد الغضب الالهي بحال غنقدموا لسيدي ربي بعض القرابين الا بغينا نقولوا. اسكو جو مو في كومبرون؟ دونك هو نوع من انواع الشيطان، نوع من انواع الشعوذه، نوع من انواع المهم ديك التخربيق اللي كيكون عند بعض الناس الوغ كو هما كيدعيو التدين. Est-ce que vous comprenez ce que je veux dire? Donc هنا غادي يقرروا غيقولوا بان بما ان لا طير اترومبلي بهاد لا فيولونس، بهاد العنف، وعندنا القتله بزاف وعندنا الدمار بزاف، اذا اكيد ان ربي غاضب علينا باش نرفعوا الغضب ديالو. C'est une punition. Donc ils ont dit que le tremblement de terre était une punition. اذا باش نرفعوا الغضب ديال الله اجي نقرب نديروا واحد الحفل داكوغ اللي غادي يقتلوا فيه كما قلت بعض الناس اللي هما ضد الديانه المسيحيه. دونك شنو داروا؟ مشاو شدوا مجموعه ديال الناس في المجتمع، لان ملي كنقولوا حنا لانكيزيسيون كنعرفوا كنقولوا بان كانت عندهم عيون في المجتمع. داكوغ. كانوا عندهم جواسيس في المجتمع، مدسوسين في المجتمع كيتصنتوا. داكوغ. وهنا القضيه ديال الرقابه، ملي كنا هضرنا على فولتير في الاول قلنا بانه علاش كتب القصه كتب الافكار ديالو على شكل قصه خياليه باش يتفادى الرقابه ديال هاد الكنيسه والانكيزيسيون. سي كلير. دونك شنو عندنا هنا؟ ils ont attrapé, ils ont arrêté plutôt, je m'excuse, ils ont arrêté plusieurs personnes et ils les ont condamnés. يعني بدون محاكمه، sans procès. ها هو عندنا عاوتاني هنايا القضيه ديال الظلم الا بغينا نقولوا، ديال الديكتاتوريه، ديال داكوغ عدم احترام الانسان، عدم احترام حقوق الانسان. دونك بدون محاكمه قبضوا واحد مجموعه الناس وحكموا عليهم بانهم غادي يمشيو في هاد بهاد العقوبه هذه اللي حنا جايين ليها. دونك لانكيزيسيون كوندان دي جون سو دي بريتكست ريليجيو. اذا محاكم تفتيش مشات والقات القبض على مجموعه ديال الناس بدرائع دينيه. درائع دينيه هذاك حيت ما كياكلش اللحلوف. داكوغ. اذا ماشي مسيحي اذا يهودي، دونك الديانه ديالو كتثبت هذاك الى ايبوزي اون فام كي نو دوا با ايبوزي على حسب العرف في الكنيسه المسيحيه. وكونديد و بونغلوس حنا غادي نشوفوها في النص. ils vont les arrêter parce que l'un a parlé et l'autre a écouté sans commenter. دونك هنا فولتير بغا غير يبين لينا يعني العبال، يعني التفاهه ديال الاسباب اللي من اجلهم الكنيسه لانكيزيسيون يعني لقات القبض على هاد الناس وصدرت في حقهم الحكم. D'accord. Donc ce sont des prétextes religieux absurdes. absurde يعني عبثيين ما عندهم حتى شي معنى. اوكي. Voilà, donc pour éviter un nouveau tremblement de terre من أجل تفادي زلزال آخر. Alors شنو اللي وقع؟ Pangloss est pendu, donc Pangloss شنقور، d'accord, et Candide est fouetté. وكونديد يعني تم الجلد ديالو، d'accord. وبالنسبة les autres personnes ils les ont brûlés.
داكوغ. ولوطو دافي هو اصلا الاساسي في هاد لا سيريموني ريليجيوز هو انهم كيشدوا واحد الانسان كيربطوه مع البوطو، داكوغ، وكيشعلوا العافيه من التحت وكيبقى كيتحرق كيتحرق وكيتعذب وكيتحرق قدام الناس زعما اون سبيكتاكل. سي كوم سي سيتي اون سيريموني بحال شي حفل فريمون. ودونك هذا حتى هو فيه واحد المنظر اللي هو بشع، سي انhumain. C'est inhumain, c'est barbare de brûler des gens comme ça sur des places publiques, يعني في ساحات اللي هي عمومية. Donc ici, qu'est-ce qu'on a comme idée? شنو هي الأفكار اللي كيطرح لنا فولتير؟ فولتير se moque de la... Donc أنا في la dernière case. Il se moque de la superstition. هي هذيك. دونك لا سوبرستيسيون هو البنادم اللي كيعندك الايمان الغيبي، الايمان بالشعوذه، الايمان بافكار اللي غير منطقيه وغير عقلانيه وغير داكوغ. دونك حنا كنقولوا لا سوبرستيسيون تاع حنايا من الانسان اللي كيامن بالسحر، كيامن بالشعوذه، كيامن بالاولياء، داكوغ، بانهم كيضروا كينفعوا. هادشي كله داخل في لا سوبرستيسيون، داكوغ. religieuse qui fait croire aux fanatiques que l'on peut agir sur la nature en punissant les mauvais croyants. Donc هذوك les fanatiques religieux ديك المتطرفين الدينيين، داكوغ، كانوا كينشروا هذه الفكره بان ممكن ناثروا في الطبيعه، يعني نوقفوا زلزال مثلا الى حنايا يعني عاقبنا بعض الناس اللي ما الايمان ديالهم ايمان غير صحيح، ايمان فيه بدعه ولا فيه شي حاجه بحال هكا، داكوغ. دونك هكا هادشي حتى حنا عندنا في العالم العربي والاسلامي. هاد الاشياء هادي كاينه في جميع هذا، وهي دليل على الجهل من جهه، او استغلال جهات الجهل ديال الاخرين من جهه اخرى. Donc je vais m'arrêter un peu sur le texte parce qu'il y a des choses qui sont importantes. Donc nous sommes au chapitre 6, c'est un chapitre très important. Donc après le tremblement de terre, alors le 6e chapitre, comment on fit un bel autodafé, un bel, شوفوا l'ironie. دائما عندنا السخريه de la part de Voltaire، دائما عندنا هاد السخريه حاضره بشده. ها ان بيل اسكان نوتو دافي، واحد الحفل اللي كيقتلوا فيه الناس كيحرقوا فيهم الناس ا بوتي فو peut être un bel autodafé. C'est comme la guerre qui était une boucherie héroïque. Donc toujours nous avons Voltaire qui se moque, n'est-ce pas, de ces choses-là. Alors après le tremblement de terre qui avait détruit... Oui, j'étais en train de lire le titre, pardon. Comment on fit un bel autodafé pour empêcher les tremblements de terre et comment Candide fut fessé. Donc il a été fouetté aux fesses. Donc après le tremblement de terre qui avait détruit les 3/4 de Lisbonne, donc 3/4 ديال المدينة مشات. Les sages du pays n'avaient pas trouvé un moyen plus efficace pour prévenir une ruine totale que de donner au peuple un bel autodafé. Il était décidé par l'université de Coimbra que le spectacle de quelques personnes brûlées à petit feu. Donc le spectacle يعني المشهد ديال بعض الاشخاص اللي كيشعلوا فيهم العافيه ا بوتي فو. شوفوا كيفاش فولتير كيفاش ديك ليغوني ديالو كيف ما قلنا، لانها كنقولوا حنا لو سبيكتاكل لو بوتي فو بحال راه حنا حاضرين شي حفل ولا شي حاجه بحال هكا، كيما شفنا لو روغار كانديد دو كانديد lorsqu'il a vu les deux troupes, les deux armées bulgares et avares. OK. En grande cérémonie est un secret infaillible pour empêcher la terre de trembler. D'accord. وهذه من بين دابا بزاف ديال الناس اللي كيلتجؤوا لهاد الاشياء بحال هكا، كيقول لك بان هي باش تقدر جو سي با موا تحقق واحد الاخر خصها تمشي تذبح شي حاجه عند شي والي ولا تمشي تحط شي حاجه عند شي. باقي هاد الشيء هذا مالوغوزمون، باقي هاد الشيء هذا مالوغوزمون باقي عندنا في المجتمعات اللي هي اسلاميه، داكوغ. الجهل كيخلينا اننا كيخلي بعض الناس، ماشي حنا كاملين الحمد لله، ان بعض الناس يعني كيسقطوا في الشرك بالله سبحانه وتعالى بطريقه ربما غير مباشره ولا بدون وعي منهم او بجهل منهم، او لا الناس اللي كيامنوا بالاولياء والصالحين. داكوغ. انا ماشي ضد الاولياء والصالحين باش نكونوا واضحين، اي ولي صالح كان صالحا لنفسه، كان صالحا لذاته، داكوغ. ولكن من ما تنقطع عمله الا من ثلاث، الا خلاه ولد يعني صدقه جاريه
حفر شي بير ولا بنى شي مدرسه ولا او علم ينتفع به، خلى كتب وخلى علم، او ولد صالح يدعو له. هادو ثلاثه الامور كما قال لنا الرسول الله صلى الله عليه وسلم: اذا مات ابن ادم، في الحديث معنى الحديث، انقطع عمله الا من ثلاث: صدقه جاريه، او علم ينتفع به، او ولد صالح يدعو له. ما عدا هذا ما يمكنلكش تمشي لواحد الضريح وتقول له: سيدي فلان بغيت نتزوج، سيدي علان بغيت ننجح في حياتي، ولا بغيت نولد، ولا شي حاجه بحال هكا. وهذا الشيء مالوغوزمون كاين وباقي كاين. ودابا حنا الان مع هاد السنه الميلاديه ومع هاد كاين الناس اللي كيامنوا بالابراج، ويونا وهذا الشيء راه داخل في الشكل الخفي. اتونسيون، انك تمشي تقرا نتايا برج السرطان ولا برج الدلو ولا برج العذراء ولا جو سي با كوا، هذا داخل في اطار يعني الغيب الذي لا يعلمه الا الله سبحانه عز وجل. الناس اللي كيقراو الطالع، الناس اللي كيطيروا من بعض الاشياء، فقتي في الصباح لقيتي قد كحل ولا جو سي با، كتقول صبحنا على الله يا ربي دوز هذا النهار على خير. هذا سميتو التطير، والتطير حرام في الاسلام. انا كنهضر معكم، راه ملي كنقول شي حاجه حرام راه ماشي راني كنعرف راسي شنو كنقول، لان مصطلح حرام مصطلح اللي هو خطير، ماشي زعما سهل. جو مي في كومبروندر، وي و نو. دونك هنا هاد لا سوبرستيسيون، هاد الشعوذه والافكار الغيبيه اللي هي ما مبنياش على شي حاجه ديال الصح، هذا الشيء كله حنا الحمد لله عندنا المرجعيه، عندنا الوحي اللي كيحدد لنا كيحدد لنا الاشياء. اسكو فو كومبروني سكو جو فو دير؟ انا كنحاول نبسط كلامي باش يوصل يعني لاكبر قدر ممكن من التلاميذ اللي مقابلين معاه، واللي مستواه ضعيف، واللي مثقف يقبل هذا الخطاب والبساطه ديالو، لان كما قلت اكيد انه غادي يلتقط الرساله. دونك نردوا البال. انا غير شعلت واحد البوله حمراء في اطار الشرك بالله والشرك الخفي، ردوا ليه البال. اسكو سا كلار؟ الضار هو الله، والنافع هو الله، الرزاق هو الله، المحيي هو الله، والمميت هو الله. وهنا القضيه ديال الايمان باسماء الله، بصفات الله سبحانه عز وجل، كتدخل هنا في هذا الاطار هذا. اتونسيون اتونسيون اتونسيون. الناس اللي كيقراو الابراج اتونسيون، الناس اللي فيهم التطير اتونسيون، الناس اللي كيمشيو يقراو على شي ديال التنجيم وداكشي اتونسيون، الناس اللي كيمشيو للاولياء ويكتبوا هذا اتونسيون. وانا باقا كنتذكر هذه شي 3 سنين ولا كنا مشينا لمراكش ومشينا لجامع الفنا، وانا ما حملتش في الحقيقه، ما نكذبش عليكم، سمحوا لي المراكشيين، مي موا جو ديتيست ديك داكشي د الحياه الافاعي والقروده ولا ومشعوذين. لان في واحد اللقطه، في واحد اللحظه وحنايا كندورو دايري، شفت واحد الراجل لابس مزيان وكوستيم وكل شيء، ومشى عند واحد الراجل اللي جالس تما تا هو هذا، واش فيه، هو هبط عليهم الباراسول. علم الله شنو مشى تما كيكتب ليه ولا كيحسب ليه. القضيه ديال الحجاب والتميمه حرام تا هما، يعني حرمهما رسول الله صلى الله عليه وسلم. اسكو سي كلار؟ دونك الله يرضي عليكم، خصنا نرجعوا نعرفوا الدين ديالنا، داكوغ، ونعرفوا هذا الشيء ونوريوه للعائلات ديالنا، الامهات ديالنا، الجدات ديالنا الى اخره. لان في اخر المطاف ما كنكونوش حنايا، ما كاينش شي فرق بيننا وبين هاد الناس هادو، ويونا ما كاينش فرق بيننا وبين هاد الناس هنا. كنهضروا عليهم وكنقولوا بان يعني فلاسفه الانوار جاو ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم جاء ضد هاد الشيء ديال الكهنوت وهاد الشيء كله، هاد التخربيق هذا وهاد الشعوذه وهاد الشيء هذا. جو كونتيني. Alors, un secret infaillible pour empêcher la terre de trembler. Je suis au paragraphe 2. On avait en conséquence, احنا باقي عندنا لا كوز اي لا كونسيكونس. باقي فولتير كينتقد ديك الفكر العقلاني اللي هو ماشي عقلاني. بحال شي واحد غيقول لك دابا مثلا انا كنحتفل براس السنه الميلاديه لانني مسلم. صافي، الجمله على المستوى النحوي صحيحه، على مستوى المعنى خاطئه. ويونا بحال ملي كنقولوا لو شا لي لو جورنال، القط يقرا الجريده. دونك هي غراماتيكالمون نحويا صحيحه، عندنا فعل وفاعل ومفعول به، ولكن الي اسيمونتيك، اي نا با دو سانس. وراه هذا هو اللي خلق لنا حنايا التناقض في الحياه ديالنا كمسلمين. الان هاد الليله هادي راه غتكون وغدا وغادي تجيب الجمعه والسبت، وبزاف ديال الناس حتى في يوم الجمعه كتلقاهم في الليل كيوجدوا الويكاند بالشراب ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. داخله في التناقضات وديك الشيزوفرينيا اللي كنعيشوها ما بين ما نعتقده
وما نقوم به كسلوكيات. وخطابي سوف يدور دائما حول هذا، لأن بهذه الأسئلة وبهذا الآخر غادي نقدروا أننا نعيدوا النظر في بزاف ديال الأمور. دونك اون افي اون كونسيكونس يعني نتيجة لهذا الزلزال، ولأن الزلزال غضب إلهي، إذا النتيجة المنطقية أشنو داروا؟ سيزي un Biscayen convaincu d'avoir épousé sa commère et de Portugais qui, en mangeant un poulet, en avaient arraché le lard. On vint lier après le dîner le docteur Pangloss et son disciple Candide, l'un pour avoir parlé et l'autre pour avoir écouté, avec un air d'approbation. Donc, je dois une مجموعة de nas comme ça au hasard, d'accord, avec, comme je l'ai dit, des crimes absurdes, si vous voulez, d'accord. Hein, donc la religion et puis ما بغيتش انا كما قلت لكم ندخل في التفاصيل. وهنا la liberté d'expression il a بغينا نقولوا pour Candide et Pangloss. Je continue. Tous deux furent menés séparément dans des appartements d'une extrême fraîcheur. Donc on les a arrêtés, on les a emmenés en prison. Donc lorsqu'on dit appartement, c'est pas appartement يعني إقامة فيها شقة، لا، يعني dans des cellules. Hein, les cellules اللي هما يعني la cellule اللي هي الزنزانة. بعد المرة الكلمات كتمشي لي، جو سوي ديزولي، داكور. الزنزانة فريش بيان سور، كتكون فيها البرودة، ماشي مكيفات وشعل لهم العافية. دونك دون اكستريم فريشور دون ليكيل اون نيتي جامي انكومودي دو سوليل، ما كتدخليهاش الشمس. 8 jours après, ils furent tous deux, donc ما كاين لا محاكمة ولا والو. Il n'y a pas de procès, il n'y a pas de tribunal, il n'y a rien. يعني من القبض مشاو طبق عليهم الحكم. Donc 8 أيام بعد ذلك، 8 jours après, ils furent tous deux revêtus d'un Saint Benito et on orna leur tête d'une mitre de papier. La mitre et le Saint Benito de Candide étaient peints de flammes renversées et de diables qui n'avaient ni queue ni griffes. Donc حتى اللباس اللي لبسوا ليهم كيكون اللباس عنده رمزية. Mais les diables de Pangloss portaient des griffes. Portait griffes et queue. Donc, le Saint Benito de Candide était peint de flammes renversées et de diables qui n'avaient ni queue ni griffes. إذن اللباس اللي لبسوا الكانديد مختلف على ديال بونغلوس. ديال كانديد وكأنه يعني إنسان تاب، حيت ما كانش يعني الجرم ديالو جرم كبير، هو غير كان كيتصنت. بونغلوس هو اللي كيهضر، بونغلوس هو غير كان كيتصنت، داكوغ. دونك معناه انه ديال تا دونك عنده لي فلام مقلوبين، والشياطين اللي مرسومين ما عندهمش الاظافر لي غريف اللي هما المخالب ولا كو الذنب، داكوغ. مي لي ديابل دو بونغلوس بورتي غريف اي كو، ولكن لي ديابل الشياطين اللي في اللباس الرمزي ديال بونغلوس كان عندهم ذنب وعندهم المخالب، بمعنى ان يعني الجرم ديالو جرم اللي هو كبير. Et les flammes étaient droites. Donc les flammes, حتى les flammes كانوا غاديين في الاتجاه العادي. Ils marchèrent en processus ainsi vêtus et entendirent un sermon très pathétique. Donc بقاو غاديين بهم في واحد الموكب ولا بواحد الاخر، يعني كاينه نقولوا حنايا بحال شي طقوس معينه كيفاش كيمشيو حتى كيوصلوا للمكان اللي غادي يتم فيه الحكم، تنفيذ الحكم. Ils marchèrent en processus ainsi vêtus et entendirent un sermon très pathétique. Donc يعني الانكيزيتور اللي مسؤول على محكمة التفتيش بيان سور لقى واحد الخطاب وعظي على الله وعلى الذنوب ربما وعلى باتيتيك يعني مؤثر، داكوغ. suivi d'une belle musique en faux bourdon، يعني ديك الترانيم الدينية للمسيح. Candide fut fessé. Donc Candide a été fouetté sur les fesses en cadence pendant qu'on chantait. يعني ما إلا ما كانت ديك الأغاني كما قلت الدينية. Le Biscayen et les 2 hommes qui n'avaient point voulu manger de lard furent brûlés. Donc le Biscayen والآخرين les Juifs اللي ما بغاوش ياكلوا لحم الخنزير شنو دار لهم؟ ils ont été brûlés. donc يعني يشعلوا لهم العافية وخلوهم حتى كيتحرقوا. Et Pangloss fut pendu شنقور، d'accord. Quoique ce ne soit pas coutume، يعني ماشي من العادة ديال الانكيزيسيون انها تشنق الناس. Le même jour، شوفوا l'ironie l'ironie le sarcasme de Voltaire، شوفوا l'humour noir هذيك. Le jour même
لو ميم جور في ديك النهار اللي الكنيسه قدمات هذا الشيء وهذا الحفل الديني وهذا في ديك النهار الارض زلزلات عاوتاني، بمعنى ان داكشي كله ما عندوش ان فوندمون، ما مبنيش على شي حاجه اللي هي ديال الصح، لان الزلزال هو بيان سور مساله بيد الله، ولكن راها هي ظاهره جيولوجيه في اطار يعني طبقات الارض، ومهم الناس ديال العلوم راه غادي يفهموا في هذا المجال هذا. لو ميم جور لا تير ترومبلا دو نوفو افيك ان فراكا ايبوفونتابل. D'accord. Donc là, nous avons l'absurdité, يعني العبثية ديال هادشي كله اللي دارتو l'Inquisition. L'absurdité de ces rites. لابسورديتي مازال هنا عاوتاني فولتير كيبغي يقول لنا بان هاد الناس ديال الانوار، ماشي ديال الانوار اللي قبل، رجال الدين يعني كيامنوا بامور اللي ما كايناش، كيعمروا الراس ديال الناس بامور اللي ما كايناش. وحنا كنا قرينا شحال هادي على صكوك الغفران، وكيفاش ان الكنيسه كانت كتبيع سك الغفران للانسان اللي ارتكب معصيه، ولا في اطار المصالح ديال الكنيسه واكتناز الذهب والفضه والاموال. دونك هادشي كله كيكون مرتبط بالمصالح الشخصيه، بالمصالح الذاتيه، بالمصالح الشخصيه. نقلبوا ونطلوا على كانديدا، ولكن قبل منه نطلع عليكم نشوفكم واش باقيين متبعين معايا. الحمد لله. يلا كانديد في وسط هادشي كله حنا اللي كيهمنا هو كانديد. كانديد je lis le texte. Épouvanté, interdit, éperdu, tout sanglant, tout palpitant, se disait à lui-même: si c'est ici le meilleur des mondes possibles, que sont donc les autres? Wabda, à force de voir le mal, à force de بدا كيخدم العقل ديالو. دونك هو ماشي renfermé sur ses idées, il est prêt à changer. ماشي بحال شي ناس كيقول لك لا طارت معزه هو. D'accord. Remarquez Candide, qu'est-ce qu'il va faire? Il était épouvanté، يعني في واحد الحاله ديال الرعب وديال الالم وديال الدقديقه وديال انه لا يتي فويتي تو. داكوغ. éperdu، تالف، ما بقى عارف راسو باش تبلا. داكوغ كيف ما كنقولوا. tout sanglant، مدمي كامل، sanglant مدمي. tout palpitant، كيرتجف كامل. داكوغ. se disait à lui-même، كيقول مع راسو: si c'est ici le meilleur des mondes، إلا كان هذا هو أحسن عالم، إوا الآخرين كي دايرين على هاد الحساب؟ Voilà une première étape. Une première étape. Candide Zaza, il est bouleversé. Il est bouleversé par ces événements, alors il va commencer à réagir. Donc j'efface ça. Alors, Candide commence à quoi? À réagir. Voilà. Il commence à réagir. Il n'est plus passif. ما بقاتش ديك لا باسيفيتي. Je parle de la passivité intellectuelle. بنادم اللي الفكر ديالو واقف محدود. لا، إلا كان هادشي اللي شفتو لحد الآن هو أحسن عالم، هاو إذا العوالم الأخرى كيفاش دايرة على هاد الحساب هذا؟ أوكي. وأول طريق للمعرفة هو هادشي، هو السؤال، هو طرح السؤال. حنا ما كنطرحوش أسئلة. غتحتفل براس العام، علاش غنحتفل براس العام؟ غنصلي غدا الجمعه، علاش غنصلي الجمعه؟ اسكو سكلا غندوز الباك، علاش انا باغي ندوز الباك؟ انا جالسه هنايا مصدعه راسي ومصدعاكم معايا، علاش انا كندير هادشي؟ انا اهدافي الحمد لله واضحه وفرحانه بملك اليمين، يا ربي تقبل مني صدقه على يما وبابا وجدودي وعائلتي وكل شيء. اسكو سكلا on doit connaître les raisons, on doit se poser des questions. On doit méditer, et c'est là le début du changement. Le début du changement, c'est la méditation. La méditation. Je dis la méditation, ça vient du verbe méditer.
لا ميديتاسيون هي التأمل، هي التفكر، هي التساؤل، هي إعمال العقل، إعمال العقل، طرح الأسئلة الحقيقية، طرح الأسئلة. لا ميديتاسيون، وملي كنهضروا على لا ميديتاسيون وكنهضروا على عبادة التأمل وعبادة التفكر، كنعرفوا بأن حنا المسلمين عندنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقبل منه إبراهيم عليه السلام حين كان يبحث عن الحقيقة. شوفوا رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل ما تنزل عليه الرسالة السماوية، رسالة الإسلام، يعني بالفطرة كان يعتزل قومه، ما كانش كيشارك في الاحتفالات، عمره شرب الخمر، عمره كان يعتزل في غار حراء. اشنو كان كيدير على بعد أميال من فواحد يعني المصعد اللي هو في جبلي صعب، وكيجلس في الظلمه الليالي ذوات العدد. شنو كان كيدير صلى الله عليه وسلم؟ يتامل في ديك الظلمه. تخيلوا الرسول صلى الله عليه وسلم جالس في الكهف، في الغار، غار حراء، وعنده منفذ الى السماء، في ظلمه، في صمت، في سكون، وهو يتامل. حنا ولا الضجيج داير بينا، وانا كنطلق من نفسي، ما بقاش عندنا الوقت نجلسوا مع الدوات ديالنا. اوني ان بو مالموني، اوني امبورتي باغ ان كورون، مجرورين مع واحد التيار ديال الاستهلاك، ديال الماكله، ديال الخروج، ديال الموسيقى، ديال الفيسبوك، ديال غاديين مجرورين. مي دو طون ان طون il faut s'arrêter, faut faire une pause, il faut faire une pause et s'arrêter, parce que c'est de notre vie qu'il s'agit. Mais où est-ce que je vais? Et se poser cette question, où est-ce que je vais? مازال حنا الايامات الاولى ديال كورونا بزاف ديال الناس وبزاف ديال الدول، ماشي غير حنا، بزاف ديال المجتمعات بدات كتسائل مني شافوا الناس كيموتوا والعائلات ديالهم كيموتوا والاعداد كثيره، لدرجه ان رئيس ايطاليا في واحد المرحله في الصيف قال لك هذا يعني درنا اللي علينا وخصنا نطرقوا الى السماء، خصنا نطلبوا السماء تدخل. ولكن مع الوقت بان لي بحال عاوتاني وقع ديك التبلد الحس عندنا، ولات الاخبار في التلفازه عاديه، ولينا كنشوفوا غير الارقام. كاين هادشي ولا ما كاينش؟ وقع عندنا ديك التبلد الحس. دونك ديك لي زاري كون في، ديك الوقفات، هادوك لي بوز مهمين في الحياه ديال الانسان، كيخليوك تقد امورك، تقد افكارك، تشوف راسك فين غادي. خصنا نشوفوا راسنا فين غادي عباد الله، خصنا نشوفوا راسنا فين غادي، لان اخر المطاف موت، وبعد الموت ما كاينش العدم. il n'y a pas de néant، ما كاينش لو نيون، هناك حياه، هناك حياه اخرى. وفي العقيده ديالنا حنا هناك جنه او نار، ما كاينش جوج كاينش ثلاثه د الحاجات، كاين الجنه ولا النار. فما يمكنليناش. واحد النكته قريت واحد النكته هاد الايامات طلعت ليا في لي سوفونير، كنت نشرتها شحال هادي. كتقول لك واحد النكته قال لك القمه ديال الهبال، المغاربه باغيين يعيشوا حياتهم بحال القيوريين ويدخلوا للجنه بحال الصحابه. بقيت كنموت بالضحك، لان فعلا عندنا هاد المنطق هذا، يعني نسبيا لا اعمم، انا كنقشب معكم شويه دكار، يعني باغي ندخلوا للجنه ولكن كنغشوا، كنزنيو، كنسرقوا، كنتفرجوا في افلام اباحيه، كنديروا بزاف د الاشياء اللي ما غتدخلش للجنه واقيلا. الله يستر نيجي ربي يوزن لينا ويونا. دونك علاش انا جبت هادشي كله؟ وي في هاد الاطار ديال لا ميديتاسيون، لا ميديتاسيون تفكر، لابد عباد الله تجلس مع راسك. انا هادشي درتو، هادي كنت في عمري 21 عام، كنت في عمري 21 عام، وكنا وتما فاش بديت انا هاد القضيه ديال التعامل مع المؤلفات الادبيه بهاد يعني بهاد الطريقه هذه الوجدانيه والفكريه والقيميه ولا بالمرجعيه وكل شيء. انا مؤلف قريته وقريت التحليل ديالو، وكان عندنا في الجامعه في المقرر، وهذا ممكن من بعد الا بغيت نهضر لكم عليه. خلاني بديت كنتسائل، بديت كنعيد النظر بزاف ديال الاشياء، وكنت اصلا يعني قبل ما نقرا ديك المؤلف كنت بحال بديت كنطرح اسئله وجوديه، ومن قريت داك المؤلف وهذا زاد عندي التفكر والتامل في هذه المساله. بداك السؤال البسيط
الذي سأله يعني فتحي كان وأجاب عليه في كتابه ماذا يعني انتمائي للإسلام، ببساطة شديدة. وهذه المسألة هذه خلتني نعيد النظر بزاف ديال الأمور في حياتي. اسكو سي كلار، حنا كلنا في أسر محافظة والحمد لله ونصلي ونصوم، ولكن مثلا أنا من بين الأمور الأساسية اللي عدت فيها النظر هي اللباس ديالي. واخا كان لباس محتشم والرياضي وهذا، ولكن لا، كان خصني نحط النقط على الحروف. اسكو جو ما في كومبروندر، لابد وان نضع النقاط على الحروف، مابقاوش غير غادي. سورة الملك يقول الله عز وجل أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أما يمشي سويا على صراط مستقيم. باش تمشي سويا على صراط مستقيم لابد وأن ترفع رأسك وأن تبحث وأن تتأمل وأن تتفكر وأن تتدبر وأن تسأل، وأن تسأل أهل الذكر، ماشي تمشي تسول صاحبك ولا الفيسبوك، لا، أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. دونك هذا موضوع نقدر نرجع ليه من بعد إن شاء الله. La méditation, la réflexion, le fait de se poser des questions. Se poser des questions. C'est très important. Et c'est ce qui a laissé les philosophes de lumière apporter la lumière, parce qu'ils se sont posés des questions et ils ont cherché des réponses. Et jusqu'aujourd'hui, nous avons les sociétés occidentales qui cherchent des réponses à ces problèmes. Mais nous, on ne fait qu'imiter, parce qu'on ne médite pas, on ne réfléchit pas, on ne se pose pas de questions, on est en train d'imiter. On imite. وما وصلوا لواحد الحضارة ووصلوا لواحد الآخر وحنايا كنقلدوا. هي عندي سمارت فون، عندي ايفون، عندي البيسي ديال ابل على الله بشحال شاري، عندي طوموبيل جو سي با كوا لابسه من زارا ولا لابسه جو سي با، عندي واحد الريحه من هنا واحد المكانه من هنا. شنو نتجت؟ حتى اللقاح حنا باقيين جالسين كنساينوه كدول متخلفه، وحنا عندنا الماركات في البلاكارات ديالنا، ولا كناكل ماكدو ولا كنشرب ستاربكس ولا جو سي با كوا، ولكن كنساينو اللقاح يجينا من عندهم. ليسونسيال. دونك هما تقدموا لان هذا الشيء هذا داروا به، لان فعلا عصر الانوار جاب النور الفكري اولا العقلي، واللي عندنا حنا قبل منهم بقرون من الزمن. في اخر رساله سماويه اللي هي رساله الاسلام. جو كونتيني. دونك شنو قلنا هنايا؟ لان هذه تجربه وجوديه، انا ضروري غندير ليها التاصيل، ضروري غادي ندير لها الاسقاط علينا حنا، والا غنكونوا كنضيعوا الوقت انا وياكم. داكوغ. دونك كانديد، انا هذا المقطع épouvanté, interdit, éperdu, tout sanglant, tout palpitant, se disait à lui-même: si c'est ici le meilleur des mondes possibles, que sont donc les autres? Passe encore si je n'étais que fessé. Je l'ai été chez les Bulgares. دونك انا مازال ربما غير داروا يعني جاءت فوتي، يعني انه يعني تضرب بالصوت. قال ماشي مشكل، ما كيفكرش في راسو، ماشي مشكل، انا اصلا يعني تعاقبت بالصوت عند ملي كان في عقلته ملي كان في لاغمي بلغار. داكوغ. مي ولكن ما كيفهمش. Mon cher Pangloss, le plus grand des philosophes, faut-il vous avoir vu pendre sans que je sache pourquoi? علاش تشنقتي بلا ما نعرف علاش؟ او مون شير انا بابتيست جاك، عقلتو عليه. لو ميور دي زوم، فوتيل كو فوز ايي تيتي نوايي دون لو بور؟ علاش غرقتي؟ او مادموزيل كونيغوند، لا بيرل دي في، لؤلؤة الفتاة البنات، فوتيل كون فوز اي فوندو لو فونتر؟ Il ne comprend pas. علاش هادي وعلاش هادي وعلاش هادي؟ Il commence à se poser des questions et c'est là le début du chemin. C'est ça le début. C'est le fait de méditer, de réfléchir, de se poser des questions. D'accord? Et c'est très important. Continuons. Ils sont retournés, soutenant à peine, prêchés, fessés, absous et bénis. Lorsqu'une vieille l'aborda, elle lui dit: بقى غادي هكاك مع الطريق مع الحيط غادي بنادم، حتى جات عنده واحد المراه كبيره. اون فياي يعني واحد المراه كبيره جات عنده قالت له: Mon fils, prenez courage, suivez-moi.
قالت له ولدي غير تشجع واجي تبعني. Donc vraiment là nous avons un passage qui est vraiment un beau passage. Je continue donc. Chapitre 7. On est toujours à Lisbonne. D'accord? La campagne près de Lisbonne. Donc on est toujours à Lisbonne, mais dans la campagne, في البادية ديال برشلونة. Alors les personnages, دائما عندنا كونديد، شكون معاه؟ La vieille donc ديك السيدة اللي كونيغوند. بون لأن غادي يكونوا عندنا في هذه القصة الخيالية شي كيموت شي كيحيا شي كيرجع يحيا شي كي. D'accord? Je lis le résumé. Une vieille recueille Candide et le soigne. Puis, elle lui fait rencontrer Cunégonde, qui a survécu au massacre de sa famille. Donc, la vieille, هذه المرأة الكبيرة غتدي لواحد الدار غتعالجو لأن كانت فيه جروح وهذا وغتوكلوه حتى غيولي لاباس. D'accord? Et le soigne. Puis, elle lui fait ومن بعد ملي غيولي لاباس غتدي لواحد الدار أخرى. D'accord? غادي تلاقيه بواحد السيده ومني غادي تهز لو فوال على وجهها غادي يلقى كونيغوند ما ماتتش كيفاش انها تنقدات من هذاك المساكر ديال في الحرب. Et on passe au chapitre 8. On est toujours dans la campagne de Lisbonne. D'accord? Près de Lisbonne. باقيين في الباديه. Alors شكون عندنا هنايا دابا؟ La vieille مشات وخلات كونيغوند et Candide. Donc, Adna Cunégonde et Candide, bien sûr. Alors, que se passe-t-il là dans le chapitre 8? Cunégonde raconte à Candide, donc je passe à la page 3, raconte à Candide comment, après qu'un soldat le violait, un capitaine bulgare l'a pris comme servante, puis l'a vendue à un riche marchand juif qui dut la partager avec un inquisiteur pour ne pas être tué. Alors, je note là. Candide ne croit pas ses yeux. Il est au comble du bonheur, il est au comble de la joie. Lui qui croyait que mademoiselle Cunégonde était morte, il est là devant lui, aussi belle. D'accord? Aussi belle, on va voir. Alors il va lui raconter ce qui s'est passé. Donc elle raconte à Candide comment, après qu'un soldat le violait, le viol, أثناء الحروب اغتصاب النساء أثناء الحروب. Un capitaine bulgare l'a pris comme servante. Donc, elle a été violée et puis l'un des soldats, un capitaine, il l'a pris. بقات معاه خدامه كطيب له كتصب له كتهذا هي باش غادي تبدا تبدل كونيغون ما تبقاش ديك الجمال ويديها غيبقاو بديك المهم on va voir ça par la suite. Et puis à un certain moment هذاك لو كابيتان ما بقاش عنده الفلوس بزاف. دونك شنو دار؟ باعها. هنا عندنا عاوتاني الاسكلافاجيزم القضيه ديال العبوديه وديال il l'a vendue لما باعها لان مارشون جويف ان ريش مارشون جويف باعها لواحد التاجر يهودي غني. داكوغ؟ هاد التاجر الغني شي مره لانكيزيتور قلتو قبيله قلنا لانكيزيسيون محاكم التفتيش. دونك لانكيزيتور هو القاضي ولا هو المسؤول على ديك محكمه التفتيش. اذا هو رجل دين وقاضي في نفس الوقت. وقبيله قلنا بان عندهم السلطه الدينيه والسلطه القضائيه. داكوغ؟ دونك نورمالمون يعني خصهم يكونوا اخلاقهم يعني لان كيمثل الصورات بجوج الدينيه وهذا يعني خصو يكون عالي في الاخلاق ديالو ويكون نوبل في الاخلاق ديالو اكسيتيرا. ولكن واحد النهار شاف كونيغوند عجباتو بغى يعاشرها. جو ميكسكوز بور لو مو. داكوغ؟ ما بغاش يبيعها له ما بغاش يعطيها له هذاك دون ايزاكار اللي هو لو ريش مارشون جويف. الوغ باش ما يقتلوش لانكيزيتور وصلوا لواحد الاتفاق. شنو هو؟ غادي يقسموا كونيغوند ماشي يقسموها على جوج لا غادي يقسموا الاوقات اللي غيستمتعوا بها فيه. دونك واحد خداها 3 الايام في الاسبوع والاخر خداها 3 الايام في الاسبوع وهي كدوز بيناتهم. كنظن فهمتوني. دونك نكمل. كي دو هيا عندنا هنا لا بارطاجي يعني تقاسمها لا بارطاجي. شنو هي لوغ هي بوندون اثناء. لوغ هي بوندون. لوغ هي بوندون اثناء. On dit lors de mon séjour à Tanger j'ai vu ceci et cela. يعني اثناء سفري ولا تواجدي بمدينه طنجه. لوغ هي بوندون اثناء. صافي
دونك لور دو لوتو دافي ملي كان الحفل ديال هذاك اللي هضرنا عليه قبيله باش يمنعوا الارض انها تزلزل، كونيغوند ريكوني كونديد. شنو اللي طرا؟ لانه حفل ديني اون سيريموني وفي اون بلاص بيبليك غادي يعدموا هادوك غادي يحرقوا هادوك، استدعى كونيغوند باش تحضر معاه. كانت يعني من بين يعني الضيوف كومون دي هاد المره الكلمات كتمشي لي، جو سوي فريمون ديزولي، من بين ضيوف الشرف اللي حضروا هذاك الحفل الا بغينا نقولوا. وهي جالسه في الحفل، bien sûr on peut imaginer la surprise de Cunégonde lorsqu'il voit venir qui Pangloss et Candide, son amoureux bien sûr. Alors lors de l'autodafé, Cunégonde reconnut Candide, عقلت عليه d'accord, et demanda à sa vieille servante de le soigner. دونك عيطات ديك الساعه الخادمه ديالها وقالت لها، لان كانت عرفت بان كونديد ما تحكمش عليه بالاعدام ولكن غير يعني العقوبه بالصوت داكور لو فوي. الوغ قالت لها غادي تمشي باش ما تثيرش الانتباه ديال لانكيزيتور. الا دوموندي ا لا فيي دالي سوكوبي دو جون كونديد. اوكي الوغ نشوفوا الافكار اللي بغى يطرحها لينا فولتير. الوغ فولتير دينونس، حنا قلنا بان هذا لو فيرب دينونسي غنعقلوا عليه سي ان بو كريتيكي، هو انه يفضح. كيفضح هنا شنو كيفضح لينا؟ dénonce les mauvais traitements que des hommes font subir à d'autres hommes. Non seulement certains sont massacrés, mais ils sont vendus comme des marchandises. Donc هنا عندنا le mal sous la forme de quoi? Donc هنا فولتير شنو كريتيكي؟ le traitement des hommes، يعني هذا التعامل مع الناس، كيفاش ان بعض الناس كيتعاملوا مع ناس اخرين كحيوانات كاشياء كوم دي زوبجي، وهادشي باقي عندنا لحد الان. راه بزاف د الاشياء اللي كاينه هنا لا زالت لحد الان. دونك لو موفي تريتمون اللي الناس داكوغ كيمارسوه على الناس، وي و نو. لو موفي تريتمون كو دي زوم فون سوبير ا دوطخ زوم. دو بوان ديكسبليكاسيون. نون سولمون سيغتان سون ماساكري كما شفنا في الحرب القتيله، كما شفنا في لوتودافي يعني الحرق والقتل والفوي اكسيتيرا، مي من غير هاد الشيء هذا، من غير هاد الاشياء القبيحه كو لي زوم سو فون ميوتويلمون، يعني ماشي شي انسان جاي من القمر كيديرها الانسان، لا الانسان مع خوه الانسان لي زاتر زومان داكوغ اونتر، ولكن وصلت بهم الدرجه انهم كيبيعوا بعض، يعني ممكن انني انا نبيع شخص اخر comme une marchandise, بحال شي سلعه d'accord, vendus comme des marchandises et traités comme des esclaves ويعاملون كعبيد. وهذا الشيء دونك هادشي هو في اوروبا كما قلنا. en particulier les femmes, et là on a le statut de la femme. الوضعيه ديال المراه في اوروبا كيفاش كانت في واحد الوقت اللي كما كنقولوا، لان حنا هنايا في القرون الوسطى الاسلام باين في الجزيره العربيه، وجا الاسلام وكرم المراه وعزز المراه وجعلها متساويه مع الرجل. ديك الوقيته حنا باقي المراه في اوروبا باقي كيهضروا عليها بانها شنو هي، شنو واش انسان بلا روح ولا حيوان ولا اسكو جو ما في كومبروند، ما عندها الحق لا تهضر لا تقول الراي ديالها لا تشارك في انتخابات. راه داكشي جا حتى القرن التاسع عشر القرن العشرين سورتو من بعد الحرب العالميه الاولى والثانيه. عاد المراه بدات كتلقى في اوروبا الوضع ديالها وباقي لحد الان كاينه اشكالات في الوقت اللي حنايا انما النساء شقائق الرجال والمؤمنون والمؤمنات كيقول لنا الله عز وجل بعضهم اولياء بعض يامرون بالمعروف وينهون عن المنكر. اسكو سي كلير؟ دونك في هاد الوقيته هادي شوفوا المراه كيفاش كانت كتعامل في اوروبا كوم اون مارشانديز، كوم ان ريان، elle n'avait aucune valeur à tous les niveaux، même les niveaux intellectuels. حتى واحد المرحله يعني تقاتلت المراه الاوروبيه باش توصل للحقوق ديالها. en particulier les femmes n'ont souvent rien à dire et sont privées de liberté. داكوغ، كيفاش ان النساء ما كتعطى لهمش حق الكلام تماما واطلاقا، وكيفاش انهم كانوا كيتحرموا حتى من الحريه ديالهم. et on passe au chapitre 9. alors هنا فين حنا؟
la maison de campagne de Cunégonde, près de Lisbonne. Donc, on est toujours dans cette maison de campagne. D'accord? Ils ont une habitation en ville et ils ont une maison de campagne. Alors, شكون عندنا هنا عاوتاني؟ Bien sûr, عندنا كونديد دائما هذه مسألة مفروغ منها. Pardon? Cunégonde et la vieille. Alors, que s'est-il passé? Dans Issachar, je connais pas dans Issachar. Dans Issachar, où est le juif, où est le marchand, le riche marchand juif qui a acheté Cunégonde, qui vient rejoindre Cunégonde. يعني كانت الوقت ديالو يعني في ديك 3 ايام ديالو جا عند كونيغوند. من دخل بيان سور شكون لقاها مع كونديد. Qui vient rejoindre Cunégonde surprend Candide. تفاجئ ولقاها مع كونديد et veut le tuer. Bra باش يقتلو. Mais notre héros ici c'est Candide. Notre héros a une épée et le tue. D'accord? Candide تقاتل معاه بالسيف وقتلو. ملي قتلو بحال نقولوا حنا ربما قتلو مع 10 ولا 11 مع 12 الوقيته ديال لانكيزيتور، يعني كملت 3 ايام ديال الاخر دخلت 3 ايام ديال l'inquisiteur. Quand l'inquisiteur arrive, il le tue aussi pour qu'il ne donne pas l'alerte. ملي جا l'inquisiteur واخا هو الرتبه ديالو كبيره في المجتمع وداكشي اضطر انه يقتلو لان ما عندوش شي حل واحد اخر باش ما pour ne pas donner l'alerte، يعني باش ما يخبرش به السلطات بانه قتل هذاك اليهودي. L'inquisiteur est enterré avec pompe et le juif est abandonné. Donc l'inquisiteur دفنوه و le juif سمحوا فيه تما. alors هنا شنو عندنا؟ الافكار، la dernière case. Voltaire dénonce, يفضح, critique la différence de traitement entre les hommes selon leur religion. لاحظتوا كيفاش ان l'inquisiteur دفنوه واليهودي لان تنعرفوا هاد القضيه لي جويف ils n'ont jamais été bien traités en Europe. Ils ont toujours souffert en Europe. D'accord? Donc هنا هاد la différence de comportement. Comment on a honoré l'inquisiteur en l'enterrant et on a laissé le cadavre du juif là pour pourrir.